مرحبا، موضوعنا اليوم هو الكز على الأسنان، أي احتكاك أو تطاحن الأسنان على بعضها، وهو أمر شائع بين مختلف الفئات العمرية. يبدو أنه الضغط والقلق والاستعداد الوراثي من أهم العوامل الأساسية اللي بتؤدي للتوتر العضلي الزايد. منفرق بين ظاهرتين يوميتين هن الكز أثناء الاستيقاظ والكز أثناء النوم، وعادة في هذه الحالة لا يلاحظ الكز على الأسنان بشكل فردي، غالباً يكتشف من قبل أحد أفراد الأسرة. يمكن التحقق منها عند الطبيب عن طريق تخطيط العضلات والتسجيل المرئي والصوتي أثناء النوم. الكز على الأسنان هي من عوامل الخطر الكبرى التي تؤثر على بنية الأسنان وترميماتها. عادة يكون العلاج وقائياً ويستهدف حماية الأسنان والحفاظ على الترميمات باستخدام الجبائر الإطباقية، وهي من النوع اللين، المطاط والشفاف. وفي حالة تركها دون علاج قد تتطور حالات الكز على الأسنان إلى تعقيدات في المفصل الصدغي الفكي تتمثل في ظهور أعراض آلام العضلات، طقطقة القرص المفصلي أو عدم القدرة على الفتح. في تلك الحالة يجري اللجوء إلى علاج إضافي بأنواع مختلفة من الجبائر الإطباقية، وهي من النوع الصلب، تعدل من أطباء الأسنان على أساس أسبوعي وعلى مدار مدة تمتد من شهر إلى شهرين حتى تستقر الأعراض. كذلك قد تحسن تمارين الاسترخاء من الكز على الأسنان، ويمكن أن يحسن العلاج الطبيعي المتخصص من توتر العضلات والألم والحركة المقيدة. كذلك يقلل علاج البوتوكس الشكاوى الفردية أثناء مدة العلاج، وذلك مع الاتفاق مع الأطباء المختصين. وبناء عليه يعد التقييم المبكر لحالة الكز على الأسنان من قبل طبيب الأسنان ومعالجتها باستخدام الواقي الليلي أمراً ضرورياً لمنع أي تعقيدات قد يصعب أو حتى يستحيل علاجها. شكراً.